يسر إخوانكم في موقع التصفية والتربية أن يقدموا لكم هذه المادة. نعم. السلام عليكم ورحمة الله. السلام ورحمة الله وبركاته. قوم من الجزائر. أهلا. أهلا وسهلا مرحبا. الشيخ نود أن تجينا من بركة بارك الله فيك. تفضل. عندنا في الجزائر رجل تلبس ثوب وعليه خمار يغطي الصدر. المرأة إذا خرجت من دارها فعليها أن تضع على رأسها خمارا ومن فوقه الجلباب. فهمتني؟ نعم فهمت. طيب غيره؟ شكل الجلباب هو. ها؟ شكل الجلباب. صعب أن أوصف لك الجلباب. المهم أنه يستر البدن كله إلا الوجه والكفين. يعني حكم استعمال المضخة للأمراض الصدرية في رمضان. استعمال المضخة؟ نعم. لماذا؟ أمراض صدرية في رمضان. إذا كان يجد لها طعما لا يستعمله. سمعتني؟ سمعت. امشي إذا في كلامك. حكم استعمال السعود. حكم إيه؟ سعود أو فترة السن في رمضان. الصوت؟ نعم. مثل الدخان ما يجوز. طبعا الحديث لا تقطع الأيدي بالسفر. نعم، المقصود بالسفر الغزو. أيوة. حكم الاستدخال السرية هي واجبة مرة. السرية؟ نعم. واجبة. ما هو الميثاق بين الحديث أحجر الميتتان الجراد من السماء وحديث لا تقتل الجراد إنه جزء من جنود الله. إذا كان لا يضر لا يقتل. في فرق مثلا بين إنسان جالس في باحة داره فرأى جراد أو جرادتين فقتلهما فهذا لا يجوز، وبين قوافل من الجراد يغزو الأراضي المزروعة فيستأصل شأفتها فهذا مضر فيجوز قتله. فهمتني؟